السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير. كدايره صحيحتكم، وليداتكم، ميماتكم وكاع اللي عزيز عليكم. نتمنى يا ربي تكونوا مزيانين، وكيف ما كنقول لكم دائما تهلاو في صحتكم، صحتكم هي راس مالكم. اليوم اختي جيتك بفيديو جديد، فيديو اللي ما غاديش نقول لك غادي نقعد لك به الودينات شوية، ولكن فيديو غادي نهضر معكم فيه واحد شوية كبنت من بنات الشعب. ما غاديش نهضروا على الناس ال high class، الناس البريستيج، غادي نهضروا شوية على الذهب، وغادي نهضروا شوية على الطريقة اللي كيفاش غادي تجمعي بها الفليسات باش تشري ليا داك الذهب اللي انت باغا، داك الذهب اللي انت كتحلمي به. كاينه اللي باغا ليا اختي عصير الصابون، كاينه اللي باغا ليا اختي السرتله، كاينه اللي باغا ليا يعني شي راد كونيت الكبيرة. يعني كاع كنهضروا على الذهب الكثير، يعني ماشي الذهب الكثير، كنهضروا على الذهب اللي عنده واحد القيمة كبيرة، بحال دابا من فوق المليون للفوق الحاجة، لان الذهب غادي وكيطلع، غادي في واحد الارتفاع البنات، راه لا اله الا الله محمد رسول الله، ما شاء الله وصافي. ما تنسي لياش اختي هذاك ال like حداك، ما خسرت حتى حاجة، غتكليكي عليه وديري ليا شي تعليق كيف ما بغيتي، ديري ليا قلوبه، ديري وريدات، ديري اي حاجة، اولا عطيني رايك في هذا الفيديو كيفاش جاك، واش هاد الهضرة اللي غادي نقول لك يعني معقولة، استفدتي منها ولا ما استفدتيش منها. على العموم كنقول لك مرحبا بك والف الف مرحبا، مرحبا بالناس القدام اللي معايا، ومرحبا والف الف مرحبا بالناس الجداد اللي عاد كيدخلوا القناة. وكنتمنى يا ربي نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. نبداو البنات، اللهم صل عليك رسول الله، صليوا معايا على النبي حبيب الله. اختي قولي لي فين وصلتوا مع الذهب، وقولي لي كي دايرة حالتكم مع الذهب، واش جمعتوا شي حاجة ولا مازال؟ واش عباد الله اللويزه اللي كانت، انا كانت ماما شرات لي اللويزه هذه تقريبا شي عامين ونص تقريبا، ولا شراتها لي ب 2000 درهم. خوتها دابا مشيت نسول، قال لك بغيت نزيد انا شوية ديال اللويز، كنتفاجئ ان اللويز double، عرفتو ال double صافي، ولا اللويز كاين اللي واصل 5000 درهم، 3500، 4000 درهم. انا تصدمت. داك الرادكو الصغيرة كانت عندي، راه هي نيت لي شي فيديوهات راه غنكون باينة فيهم، للاسف انها راه تقطعات ليا ما عليناش. هذه كنت شريتها واقيلا ب 56000 ريال، دابا عرفتوا البنات شحال وصلت ل 5000 درهم، 5000 درهم. الذهب ولا طالع لواحد الدرجة راه غادي فيه صعود. هو فاش كيطلع الذهبية كيقولوا لكم الذهب طالع، وفاش كيهبط حتى واحد ما كيقول لكم الذهب راه هبط. الذهب كاع الا هبط راه ما كيهبطش، ما غيهبطش يعني النص بالنص، ولا غيهبط لداك الثمن اللي حنا باغيين، لا راه الذهب غادي وكيطلع. الا بقى كيبقى مستقر واحد السيمانة 10 ايام صافي شوية كيطلع. راه انا ما كنهضرش على الناس اللي عندهم والله يزيدهم، ولا كنهضر على الناس طبقه يعني ولاد الشعب كلنا. انا بعدا كنهضر، حتى انا كنهضر داخله معاكم، مدخله راسي. الذهب ما بقيناش قادرين نوصلوه، قرب صافي ما بقى له والو يوصل ل 1000 درهم للغرام. قولوا لي غاديك 1000 درهم، كاين اللي كيفكر وكيقول هاد 1000 درهم انا اللي غنمشي نحطها في الغرام. 1000 درهم راه كاين اللي كتدوز ليه 15 يوم، كاين اللي كدوز ليه شهر مع وليداتو في المصروف. كنهضر على المصروف، كاين اللي كدوز ليه مصروف ديال شهر، كاين اللي كدوز ليه مصروف ديال 15 يوم. وحنا غنمشيو اولا واحد غيقول لك لا وانا حطي ليا غادي نمشي نحطها ذهب. راه الذهب صراحة ولا بزاف بزاف. ولا غيجي واحد يقول لك ونديروا تحديات باش نشريو الذهب. راه التحدي الا ما كانش عندك واحد المدخول اللي قار، مدخول شهري، ما تقولش غادي ندير شي تحدي اولا غادي نجمع فلوس، ولا راه الله يحسن العوان. الناس ولات غاده. داكشي على قدها. قال لك سرح رجليك على قد لحافك، ولا واحد ما يصرفش اكثر من اللي كيشد في يدو او كيتخلص. مثلا واحد الشخص كيتخلص مثلا واحد 2000 ولا 2500 درهم شهريا، وعنده وليدات، كلشي غلا، الزيت غلا، الطحين غلا، المهم المعيشة كلها غلات. البطاطا عباد الله ما بقاتش كتهبط على 6 دراهم، ما بقاتش كتهبط عليها كاع. والواحد شنو نقول لكم، يعني راه لا اله الا الله محمد رسول الله، ولينا غاديين في واحد ال niveau اللي طالع. كما قلت لكم، واحد الا كان كيشد 2000 درهم ما يخسرش 2500 ولا 3000 درهم، يعني راه غادي يمشي يكملها كريدي. ما تكملهاش كريدي، ما تكمليهاش اختي كريدي، غادي تمشي على قد جيبك، غتمشي على قد مصروفك. عندك واحد النهار باش غادي تاكلي اللحيمه غتاكليها، ما عندكش واحد النهار ما شافني حد شنو كليت. هاد الشهر تكسيت، الشهر الجاي ما نتكساش. هاد الشهر مشيت عطيتها غير الماكل في الزنقة، ونخرج الدراري هنا ونشري لهم اي حاجة، دوك التفاهات. الوقت ما بقاتش بغات هادشي، الوقت بغاتك تجمعي يدك، الوقت بغاتك تزيري شوية، لان غادي يجي واحد الوقت تكوني كتسلفي الناس، ويجي واحد الوقت اللي تبغي انت اللي يسلفك ما تلقايش. يقول لك كون دارت ليهم التاويل كون راه لقاتو، هي اللي جالسة كتخسر تخسر تخسر في الفلوس. نهار يعطيك الراجل يقول لك هاك يا مدام، ها هو المصروف. ما نشدوش نطرقو كامل، نشبعهم في كرشهم ونوكلهم وهذا، وندوز الشهر بخير. الله، هذا الشهر داز لينا من داك الشهر رفع، هذا الشهر كلينا وشربنا وكلينا اللحومات حتى ما قدينا. الشهر الجاي اختي ولا جاتك لا قدر الله شي مرضى، شي واحد في الدراري مرض، تمشي تقلبي على الجوا اللي كديري فيها مثلا هذه خاصة مثلا بال pharmacien، ولا تلقايها خاوية ما فيها حتى حاجة. تمشي تدقي على الجيران، عافاك اختي سلفيني، راه هذا الشهر هذا راني تزيرت وراه ما لقيت باش وراه هذا وراه هذا. لا اختي، لا يحييهم، لا يحييهم باش تمشي انتي وتدقي عليهم وانتي اصلا عندك مصروفك وكيعطيك الراجل. ديما نخلي تحت مني الفلوس، نخلي لدوير الزمان، ونسرح رجلي على قد الحافي. الا كنتي عندك الحق انك تعيشي هنا، حاولي انك تعيشي غير هنا، لان هاد الشيء اللي بين هنا وهنا، بين هاد اليد وهاد اليد، غتوقفي عليه واحد النهار وغادي تحتاجيه واحد النهار. ماشي غادي تجمعيه هاد الشهر منين ما وقفتيش عليه، غنقول الشهر الجاي راه ناخذو حقه حتى الشهر اللي وراه ونرجع. لا، ما تقيسيه ما تمسيه، صافي جمعتي واحد الحاجة هاد الشهر ما نقيسهاش، نزيد عليها الشهر الجاي ونزيد عليها الشهر اللي من موراه. ما نضيعش اختي، الوقت ما بقاتش بغات تضيع، الوقت بغات ندير صنيديقه ونحط فيها. راه كلنا بغينا الذهب، ما نكذبوش. تكذب عليك اي وحده تقول لك ايوا صافي انا ما عنديش مع الذهب ما بغيتوش. علاش اختي نهار كتمشي معروضة تمشي تدقي على اختك وتدقي على جارتك، عطيني داك الدبليج، عطيني ديك السلسلة نمشي نبان بها نتعرض بها؟ لا، ندير هاد الشهير رجلي لي بانيت زوينة نقيقيه من داك الشي الرفيع مع شي شال مع شي صباط، ونحطهم هادو غير ديال العرايض ولا ديال شي مشيه ولا ديال شي تسافيره. عاوتاني الشهر الجاي ندير شي بيجامات، شي جوج شي ثلاثة. المهم انا كنهضر مع العيالات اللي عندهم واحد المصروف ولا مدخول محدود، اللي شحال من مرة مسكينه ما كتلقاش. شحال من مرة كيعيطوا عليها العيالات تعرض ما كتمشيش، كدير السبه ما تمشيش. علاش؟ لان ما عندهاش شي جليليبه زوينة اللي تبان بها، ما عندهاش شي دبيليج زويون اللي تبان به. وعلاش اختي اش وصلك لهذا الشيء؟ لان يدك ما كانتش مزيره النهار الاول، لان يديك اللي كتاخديه باليمنيه كتخسريه هي باليسريه. ونهار عيطوا لك درتي السبه وما خرجتيش من داك الدار، حتى انا ما كايناش في الدار انا مسافرة. علاش اختي؟ كنتي دايرة زعما ترجعي لهذا النهار هذا هو دوير الزمان. لو كان كنتي دايرة بحساب هذا النهار كنتي غادي تمشيو بالفرحات عليك يا لاله، وتهزي جليليبتك وصبيبيطك وشالك وتهزي بزطامك فيه واحد 100 ولا 200 درهم هي القليلة، ونمشيت انا ونضحك ونلعب مع العيالات. باش حسن منك هذوك اختي، باش حسن منك؟ ما حسن منك حتى شي حاجة. واكلين شاربين لابسين بحالك بحالهم، غا هما عندهم هذا وانتي ما عندكش اختي. هما عندهم المخ باش كيفكروا، وانتي ما عندكش. اللي شافك اليوم واكله اللحم، غدا شنو غتاكلي؟ كليتي اللحم اليوم، ما ناكلوش لالا غدا، نعدي باش ما كان ورزق الله. لان الناس شايفيني باش كنخرج عندهم، ما شايفينيش اشنو كناكل في داري. شتي ناكل الخبز والماء ونخرج لابسه ومقاده وضاحكه ولاعبه ناشطة. شافني شي حد شنو كليت؟ ما شافني حتى واحد شنو كليت. الا مشيتو على واحد المنهج اللي هو خطا، خسر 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 خسر، والتبذير في الكوزينة، راه ما عمرك اختي غادي ديري لاباس، وما عمرك اختي غادي تشري الذهب. غادي نقولها لك من هنا، الذهب راه ماشي هو هذاك الذهب اللي كنا كنعرفوه هادي سنين. الذهب راه كان 150 درهم، 300 درهم. دابا الذهب راه حلف الى ما تجي فين توصل 2025 حتى يولي 1000 درهم للغرام وما يزيد. لان دابا راه الموديل ولا كيتباع شحال دابا الغرام؟ 900 درهم للغرام، 950، 850، هذا الموديل. فما بالك الذهب العادي، الدق العادي، كتقولي لي عطيني غد، يعني ماشي موديل، ما تشريش داكشي الموديلات والحجيرات. كيفاش بغيتي ديري لاباس قدام الناس؟ كيفاش بغيتي تجمعي راسك اختي؟ غنقول لك من هنا ديري دارت. شتي الا كنتي من هذاك النوع، انا قلتها في واحد الفيديو سابق اللي قبل من هذا على ما اظن، قلت لك الا كنتي من النوع اللي كيجمع في صنيديقه هذا الشهر والشهر الجاي تحليها وتقولي ماشي مشكل، ما عندي ما ندير، الحمد لله اللي لقيت بعدا هاد الصريف نعدي به، الحمد لله على كل حال، الحمد لله اللي لقيتي داك الصريف. ولكن ديري دارت، الا كانت يدك متقوبه وديري دارت. كنتي خدامه وعندك واحد ال salaire معقول، ندير دارت كبيرة، ما نديرش ديك دارت ديال 500 درهم، ديال 250 درهم، ديال الجارات بيننا وبين لا، ونديرها مع ناس اللي كيكونوا معقولين. الناس دابا راه ولاو كيديروا دوك الدارت الكبار ديال، سمحوا لي البنات جاتني واحد المكالمة وتقطع لي الفيديو. كي قلت لكم نرجعوا لموضوعنا. الناس دابا ولاو كيدخلوا في هذوك دارت الكبار ديال مليون، مليون ونص، حتى ل2 المليون، كيكونوا مع ناس معقولين، كيمشيو مثلا شي notaire ولا شي حاجة كيوثقوها عند ال notaire باش كيكونوا فلوسك اختي مضمونين. باش هذوك الاولين مثلا لا خفتي، الا خفتي مثلا تقولي راه شي واحد الا شدها مثلا في الاول يشد لينا فليسات ويهرب كان هنا لا، كيكون داكشي موثوق عند ال notaire. فاش كيوصل الشهر كتحطوا هذوك الفليسات عند ال notaire، ال notaire اللي كيتكلف بالصاحب ديالها، كيجي اللي فيه النوبة يعني كيجي كيدي ديك الامانة ديالو، والله يعاون الله يعاون. يعني كتكون شي حاجة اللي مضمونه، وناس كيكونوا معقولين والناس كيكونوا بخدمتهم. هادشي اللي كاين. باش اختي تبقاي تقولي غادي نجمع غير في الدار ولا هذا، لا، ما متفقاش معاك في هاد الحوايج. ديري دارت، احسن حاجة هي انك ديري دارت، ودارت بزاف ديال الناس نفعتهم. انا بعدا دابا كتعجبني دارت، واخا كندير ديك الصنيديقه وراني باقا دايرة داك التحدي ديال 5000 درهم باذن الله تعالى ان شاء الله نكملو في شهر واحد، دايرة هذاك مخليه ودايره دارت، عاجباني دارت، لان كنحس براسي دارت جامعاني، جامعه ليا يدي. نهار كنشد ديك الحصيصه اللي ها عجبني الحال، ديك الحصيصه اللي كنت كنزيرو وكنجمعها، اللي كنبقى نقول مع راسي لو انني كنت كنجمعها مثلا غير هنا في الدار وندير دارت غير بوحديتي ونجمعها غير في الدار وندير في صنيديقه راسي، لا اختي كيجي واحد الوقيته كنزير، كتكون مثلا غير شي مناسبة كنوض كنهزهم، مشاو الفليسات ديال دارت، مشى الدوينيج اللي كنت غادي ندير، مشى الخويتم، مشى ديك الصاله اللي كنت بغيت نبدل. لا اختي انا دارت اللي كتجمعني، ما نكذبش عليكم البنات، خليوني من الهضرة ديال المواقع، نهضروا في الواقع اختي، نهضروا في الواقع. وكنهضر مع بنات الشعب، مع البنات اللي ملي كتخرج 100 درهم كتعرف بقيمتها. عرفتوا دابا 100 درهم البنات راه كتمشي بها مثلا غير للسوق، راه ما كتجيب لك حتى حاجه. شحال هادي كنتي كتخرجي غير 50 درهم كتجيبي القفه عامرة من dessert ها، من خضرتها، من الخضرة ديال 15 يوم. دابا تجيبي 100 درهم فيها لحم وخضره و dessert، والله ما تجيبها لك وبلا ما نحلف عليها. الوقت تزيرات والوقت غدا وكترتفع المعيشه، غدا وكترتفع. يحسن عوان اللي خدام بدراعو، يحسن عوانو ما كيدخلش، يعني كيكون عنده واحد المصروف ولا المدخول اللي قليل. ربي يكون معاه وربي يعاونو وربي يعطيه الجهد والقوه، خصوصا ملي كيكونوا عنده الوليدات، الله يعينو على دوك الوليدات يا ربي العالمين. غادي نقول لك اختي نصيحة الاولى والاخرى، ديري دارت وديريها مع الناس اللي معقولين، وحاولي ما تشديش دارت انت الاولى. الا شديتيها انت الاولى كتجيك ثقيلة وكطوال عليك. وحاولي ديري دارت اللي كيكون فيها ثمن كتير والمدة قليله، ما كيكونوش فيها الناس بزاف. ما عمرك ما ديري هذيك دارت اللي فيها غير شوية والناس بزاف، كطوال عليك وكتبسال، ما كتبقى دارت، ما كتبقى حتى حاجة. واخا تكون الله يجعلها تكون غير 300 درهم في الشهر، كتحسي براسك اختي مقجوجه، خصوصا الا شديتيها انت الاولى. كتبقاي تقولي اخ كون كاع ما درت هاد الدارت ما نفعتني بحتى حاجة، كتولي جابده عليها واحد العام، وفي الاخر كتولي شاده غير واحد 80,000 ولا ايه. كاينه اللي غتقولي اختي وشكون عطاني ديك 80,000 من بعد عام ولا انا متفقه معك، ولكن كاين اللي ما مسلكاش. مثلا عن نفسي انا كنهضر على راسي، ما تمسلكانيش، نفضل انني ندير دارت كبيرة ياك، الناس قلال، ونشد هذيك البركة في واحد المدة قليله، ما نبقاش غادا مجرجره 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 وراها. ولا ندير جوج ديال دارت صغار ياك، وتجيني مزيانه ومخيره من هذيك دارت اللي فيها هاد الشال عصبني، يعني اللي فيها تجيني احسن كي قلت لكم من هذيك اللي فيها واحد الثمن اللي هو رمزي والمدة طويلة وبزاف ديال العيالات. لا اختي ديري دارت هي اللي غتجمعك وهي اللي غتجمع لك الدوير الزمان. بغيتي تفرشي شي صويله، بغيتي تقري ولدك ولا بنتك، تلقاي تحت منك وتلقاي جيبك عامر اختي. بغيتي ديري شي دهيب ديري دارت. ونوصيكم من دابا الصراحة اللي عندها دابا شي فليسات ديري يا اختي نصهم خبيهم لدوير الزمان. اللي عندها النيت دابا تحت منها شي فوق المليون ولا فوق جوج ديال المليون جمعاها، ما تمشيش اختي تخسريها كاملة. ذهب نصيحة لوجه الله، نصها خليه لدوير الزمان ونصها تبرعي ليا فيه ذهب، ما عندكش مشكل ديك الساعة. غير هو ما تخويش يدك كاملة دقه واحدة، انا ما متفقاش معاك تخوي يدك كاملة مرة واحدة. والذهب دابا حاليا اللي مرا بوليداتها وبالمصاريف ديال الدار واش غنقول لكم، يعني وفي ظل هذا الغلاء كاع ما تفكر مسكينه غتقول غندير الذهب ولا راه كنهضر معكم بصح، لان ديك البركة اللي كيعطيها الراجل يا ربي كتكافى ليها مع الوليدات. ما هذا شنو خصو، هذا سرقه ليه مراجعه، هذا اليوم شنو غناكلو، اليوم شنو غنتعشاو، المصروف، الماء، الضو، الويفي. دابا راه كلشي ولاو ناس يحيدوها من كرشهم ويخلصوها ويفي. فوقاش كنعلك اختي ديري الذهب؟ كنعلك ديري الذهب فاش كنتي تاع راسك، فاش كنتي تاع راسك، فاش يلاه جيتي يا لاله مولاتي عروسه وكنتي كتشديه كمصيريف، ديك الساعة كوني لاله مولاتي، ومن تما غادي نعرفك مرا حارة، مرا وقاده، مرا تحت قلبي. ديك الساعة ما عندك لا تابع لا متبوع، ما عندك لا حماد لا محمد، غا انتي وراجلك، انتي وزمانك، غا داك شوية اللي غادي ديروه غادي تاكلوه. ونحيد عليا الماكلة ديال الزنقة، ونحيد عليا هادي تسافيره هنا وهادي تسافيره هنا، نسافر مرة مرة، ايه ناكل مرة مرة في الشهر. لا انا كنهضر معاك مرة في الشهر نخرج نبرع راسي ناكل انا وراجلي برا. الماكلة في الزنقة غير خسران الفلوس وخسران الصحة، كتضري غير بصحتك. شريان شراوط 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 بدون فائدة. نشري حويجات هكا اللي غادي يفيدوني. ولكن ما نبدرش نبقى نشري زيوتات، هادي زبدة، هذا فرماج، هذا لحم، هذا حوت، نبقى غنخربق الخضرة، نبقى غنستوكي في الثلاجة، وفي الاخر السيمانة تبدا الخضرة تفسد ونلوحها. ما كاين لاش هذاك التبذير. ان المبذرين كانوا اخوان الشياطين. منين تكوني باقا عروسه بوحدك في الدار، يعني انا كنهضر على العريسات اللي جاو جدادات، مازال يعني ما ساكناش مع ناسها، ما ساكناش مع عائلة راجلها. انت يا اختي تما باش نعرفك كي قلت لك تحت قلبي غادي تجمعي الفلوس، تما غنعرفك لاله ومولاتي، وما تجي فين تولدي الولد الاول ولا المهم الولادة الاولى ولا البنية الاولى، داكشي اللي عطاك الله نتمناه لك انا. الصورة مكموله يا ربي وفكاك على خير ووقفه سالمه غنمه يا ربي. ديك الساعة يلقى تحت منك فليسات نيت صحيحه، او لا لاله منين يدخلوا يزروك يلقاوك يا لاله بواحد الدبيليج قداش والطوانق ديال الويز والسناسل، تكوني نيت مزره. ديك الساعة اختي منين غادي تولدي الاول وتزيدي عليه الثاني، ها les couches، ها الحليب، ها هو مرض، ها هو ال pharmacien، ها الماكلة هنا، المصروف كيتزاد، المصروف ايه ما نكذبوش كيقول لك راه كله كيتزاد برزقه، ولكن راه الوقت غلات اختي، الوقت غلات، كلشي غلا، الله يحضر السلامة. راه يتزاد لك الولد الاول، يتزاد لك الثاني، وتزيدي الثالث، شتي داك الرابع نكذب عليكم كاع ما تزيدي. ايه الوليدات راه زينة الحياة الدنيا، ولكن اختي ما تبالغوش. راه الا بغيتي تعيشي بصحتك مزيانه، تعيشي في كرشك مزيانه، تعيشي نفسيتك ولباسك انتي ودوك الوليدات مزيانين، ما تبقايش ولد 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 ولد. الله يعطيك السر اختي. ديري بحساب دوير الزمان، وديري بحساب دوك الوليدات غادي يبغيو المصروف، الوليدات غيبغيو تصرفي عليهم، ماشي تكرفصيه وفي الاخر غدا بين يكبر يقول لك لاش والداني منين ما قداش عليا. عنده الصح، حتى هو غادي يبغي يدخل المدرسة ديال الفلوس يقرا على قوله الله اكبر، يبغي مدرسه يدخل مدرسه privée يقرا، يبغي يا اختي يلبس قدام صحابو، كي الولد كي البنت كنهضر عليهم بجوج. وتوقضي معايا اختي، توقضي معايا وجمعي راسك. الوقت ما بغاتش اختي تبقاي خسر هنا وخسر لهيه وخسر هنا وخسر لهيه. انا قلت لك دابا باش تشري الذهب وباش ديري دوير الزمان وتباني قدام جاراتك راسك مرفوع في العرايض وفي الجماعات، ديري يا اختي دارت. هادشي اللي غادي نقول لك، هادشي انا بعدا اللي نافعني وجيت نتشاركو معاك اليوم. طولت عليك الهضرة، وكنتمنى يا ربي نكون خفيفة ظريفة على قلبك وتكون هضرتي فاتك شوية. يلا اختي خليت لك الراحة، وما تنسيش هذيك ال like كي قلت لك في الاول. يلا الى فيديو جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم، والقادم احلى كما كنقول لكم دائما. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، احبكم في الله، مع السلامة وتهلاو فراسكم.